السلام عليكم، مساء الخير. بهذا المصاب الجليل موت حزين، نقول الأمة العربية عامة والأمة الجزائرية كما نقول لك خاصة، نقول لهم عزانا واحد في خونا في الفنان الجزائري اللي في العشرية السوداء، يعني كان كما نقولوا كان رافد برنوسه ويجري. خويا حازم نقول لك الله يرحمك برحمة الله، تواكل الجنة إن شاء الله. راك رحت في الأيامات المباركة، يعني في الأيامات البيض. واش راح نقول لك، رانا من موراك نواكبو كما يقول لك على المشعل نرفدوه من موراك.